هذا اللي يليقلك للسحور، petit pain محشي بالشيكولا، روعه روعه روعه. السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. كما قريتوا في العنوان وكما شفتوا في الصورة، petit pain وكما انا قلت لكم محشي بالشيكولا، يجيكم مورق وخفيف، ما عندي ما نحكي لكم. ديروه في الدار تستغناو كامل على ال brioche و les petits pains تاع برا. Alors نروحو direct للوصفه. واش نسحقو؟ عندنا كاس حليب يكون دافي، دفيوه ما تسخنوهش بزاف، مغرفه صغيرة تاع la vanille، مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، 3 مغارف كبار تاع سكر عادي. راح نخلي لكم مقادير في صندوق الوصف هكذا باش اللي نسات ولا تدخل تكليكي على العنوان فقط يخرج لها هذاك هو صندوق الوصفة، يتم مكتوبة الوصفة. نخلطوا هذوك المكونات مليح، الخميره مع الحليب، ونزيدو 3 مغارف كبار تاع الزيت والملح. لهنا ماما راهي تضارب مع الملح ومن بعد تقلقها، راحت فتحاتو ودارت. هنا كي ديروا الملح ماشي قرصة ملحة، ديروا الملح يعني كمية معتبره تاع الملح، ونزيدو حبيبه بياض البيض، وهذاك ال jaune d'œuf هذاك نخلوه مع الاخر باش هو اللي نديروه من الفوق. نخلطو كلش مع بعض ومن بعد نبداو نضيفو في الفارينه غير بشوية. الفارينه هنا عندكم ميزانكم، l'essentiel تحصلوا على une pâte تكون طرية. في ال début تكون تلصق لكم شوية، دوك تشوفوا القوامة هاوليك مع الاول شغل تلصق، بصح كي تسيو بيدكم الاخرى تلقاوها ناشفة mais تكون طرية. هذه هي la pâte تاع كامل les brioches et tout، سما تكون طرية la pâte. اقعدوا خدموا فيها هكا كيما نقولوا، طموها برك في le plan de travail تاعكم واحد 2 دقائق حتى تولي لكم العجينة ملساء. خلوها تروبوزي 45 دقيقة، 45 دقيقة تخمر لكم هكذا شوية. بعد ما ريحت 45 دقيقة نجو نفاصونيوها. ديروا الفارينه في le plan de travail تاعكم ومن بعد تجو باش نحلوها، حلوها على شكل مستطيل. ساهل ماهل هاد الوصفة هادي، ومقادير كيما شفتوا بسيطة، en plus تخدموه في الدار، حاجة على بالكم نتوما واش فيها، la quantité اللي حبيتوها، وتاكلوا ما تشبعوا، يجيكم بزاف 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 خفيف. مادام لحقتوا لهاد la vidéo، لهاد الوقت من la vidéo، ما تنسونيش بهذاك ال j'aime، هذاك الصبع هذاك عبزوا عليه هكذا باش ينتشر الفيديو، واللي ما شافتش الوصفة تشوفها وتعتمدوا عليها وديروها في هذا رمضان للسحور ان شاء الله. كما قلت لكم حلوة مستطيل ومن بعد جيبوا هنايا زبدة مارغرين، الا عندكم تاع التوريق احسن واحسن، الا ما عندكمش ديروا مارغرين عادية، ديروها كامل في الوجه تاع العجينة. عمرو قلت لكم الا عندكم تاع التوريق احسن واحسن، حنا ما كانش عندنا، دارت ماما margarine normale وقالت لكم يعني تستعملوا ال margarine normale ويجيكم بريوش ولا اروع. ومن بعد غلقوه كيما نغلقوا المسمن. هنا كي شغل la pâte feuilletée هكا برك كيما نقولوا tour واحد هذا ما كان. ومن بعد غلقاتو كيما شفتوها وزادت دارت la margarine منا على الوجه وتزيد تغلقو en deux. دوك تشوفوها هنا، ديروا قد ما ديروا المارغرين قد ما مليح، voilà هكا. ومن بعداتي كيما راهو هكا تغطوه papier film وتخلوه يروبوزي لكم نص ساعة. الا كانت عندكم السخانه في الكوزينة حطوه في الفريجيدار، الا كانت عندكم الحالة باردة خلوه غير فوق potager حتى تشد هذيك la margarine، نص ساعة برك تكفيكم. مور نص ساعة عاودوا ابسطوه على شكل تانيك مستطيل. هو دوك تشوفوا نتوما هكا تقولوا باللي فيه بزاف les étapes بالك ويعيي، mais هو والله غير ما يعيي ما والو وساهل. كي تخدموه عن حب et tout سما يجيكم ساهل. كي تحلوه مستطيل اقسموه en deux باش نديرو deux boudins. هنا احشيوه بالشيكولا. شوفوا تحبوا les pépites de chocolat، تحبوا vermicelle، تحبوا chocolat à tartiner، تحبوا حبيبات شوكولا هكا par exemple زعما طابليطه تاع شيكولا مربعات هادوك، تحطوا نتوما واش عندكم. حنا كانت متواجدة عندنا les pépites de chocolat و chocolat à tartiner، دارت ماما زوج مختلفين هكذا، قالت لكم باش نتوما كيما تحبوا واللي يساعدكم واللي كان متواجد عندكم. ومن بعد روليوهم. شوفوا تحكموا ال boudin الاول تروليوه. l'essentiel هنا قالت لكم ماما ما تخلوش الهواء لداخل، خرجوا هذاك الهواء و اغلقوه، وهذيك الفتحة تجيكم toujours من تحت. وتانيك اللي فيه chocolat à tartiner كيف كيف كامل هكا تروليوه، ومن بعد تجو تقطعوه، قطعوه بالموس، قطعوه بالجراره، تحبوا تقطعوه صغير تحبوا تقطعوه كبير. حنا درنا des mini petits pains، ما درناهمش كبار، درناهم صغار. شوفوا شبين وشوفوا لداخل الحشو شيكولا هذيك، ومن بعد كي يطيب راح تذوب. يعني نقول لكم يجي petit pain بزاف بزاف بنين وخفيف، surtout كي يكونوا هكذاك حبيبات صغار، سما تاكلوا وتعاودوا، تاكلوا وتعاودوا. حطوهم في السنيوه اللي تدخل للفرن، papier cuisson ولا دردروا عليها الفرينة ولا l'essentiel بعدوا، خلوا l'espace بيناتهم puisque حتزيدوا تخلوهم يخمروا. وقالت لكم هنا ماما الفتحة هذيك هي اللي تحطوها من تحت، غطوهم وخلوهم يخمروا مليح، ومن بعد نجو نديروا صفار البيض من الفوق. شوفوا لهنايا مور ما خمروا هاي ليك يدوبلا ال volume تاعهم. حطت ماما مع هذاك ال jaune d'œuf شوية تاع القهوة، قهوة سريع الذوبان ولا قهوة طايبه، و وسط هكا من الفوق، ودخلوهم يطيبوا، خلوهم يطيبوا من تحت، ومن بعد شعلوا عليهم من الفوق. الا عندك ال four تاعك ventilé شعلي عليه، شعليه ventilé، ومن بعد زيدي حمريهم من الفوق وقدموهم وكلوهم بالصحة والهنا ان شاء الله. شوفوا دوك les mini petits pains شحال بنان من الصورة، déjà الصورة راهي تعبر على نفسها، بزاف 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 خفاف. قلت لكم والله العظيم وصفه هايلة هايلة هايلة، جربوها ما راحش تندموا عليها، على ضمانتي على ضمانتي على ضمانتي. هنا راهو سخون، اي تقطع معكم حبه ماما باش توري لكم من الداخل. هنا قطعت لكم الاولى على الاطراف مع الاخر، سما c'est pour ça ما فيها الشيكولا من الوسط. ومن بعد قالت لي ولا غير في خاطرهم ما نزيد نقطع لهم حبه اللي من الوسط باش يشوفوا الداخل في الشيكولا كيفاش دايرة. دوك تشوفوا ها اي تحوس لكم على اللي معمره شيكولا وهي تقطعها لكم. ها يجي بزاف هايل. شوفوا التوريق اللي من الداخل يجي كي القطن. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى هاد الوصفة تعجبكم وتسيوها وتخلوا لي رايكم في les commentaires وبعثوا لي تطبيقاتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات واحد اخرين. تهلاو بزاف في روحتكم، صحة فطوركم وصحة سحوركم. سلامه.